السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، بصحة جيدة يا رب العالمين. وقتي وصلكم هذا الفيديو. بنات اليوم جبت لكم مادلينا في ال moule الاسطوري، غير بحبيبه تاع البيض، مقادير جد بسيطة والنتيجة تجي روعه كما راكم تشوفوا البنات، تجي تبارك الرحمن، تجي خفيفة ريشه البنات. تكون عندك حبيبه بيض ولا تكوني باغي ديري هكا حاجة خفيفة وسهلة بمقادير بسيطة، ديري هاد الكيكه في ال moule الاسطوري، تجي ولا اروع البنات، بنت زمان. وهنا نبداو في الوصفة على بركة الله والصلاة والسلام على رسوله الكريم. هنايا في ال récipient تاعي عندي حبيبه تاع البيض، وهنا ال moule تاعي راني دهنتها بالزيت ورشيتها بالفرينه، وال four تاعي بطبيعة الحال راني شعلاته. وهنايا نبداو الوصفة. عندي حبيبه تاع البيض دائما ندير لها القريصه تاع الملح باش ما ننساهاش. وهنا عندي نص كاس تاع سكر عادي. كيكة عادية البنات، وتجي ما شاء الله، تجي تبارك الرحمن، تجي بنينه، تجي خفيفة. ندوب مليح هذاك السكر مع البيض، ومباشرة البنات مور السكر نضيف الحليب، نضيف الحليب البنات باش يذوب لي هذاك السكر غاية. من بعد هنايا عندي البنات la pâte arôme تاع الليم، تقدروا ديروا zeste تاع الليم، تقدروا ديروا la vanille اللي بغيتو ديروه. انا درت هاد la pâte arôme تاع الليم، هذا ملون البنات، على بها جاتني شوية صفراء، معليش بصح ال goût عطاتني goût ولا اروع. وهنايا مباشرة غادي نضيف نص كاس تاع السكر البنات، دائما عفوا نص كاس تاع الزيت البنات، دائما الزيت نقصوا على السكر وعلى الحليب باش تجيكم الكيكه تاعكم خفيفة. الا كثرتوا الزيت، الزيت هو اللي يتقل الكيكه، تجيكم ملكزه وتجيكم ثقيلة. وهنا نبقاو نضيفوا الفرينة حتى نتحصلوا على القوام تاع الكيك. معاهم عندي خميره وحده تاع الحلويات، دائما نضيفوها البنات مع الفرينة. وندخلو هذيك الفرينة مليح، ولا خصنا نزيدو نبقاو نضيفو حتى نتحصلو القوام تاع الكيك. وهنا نضيف شوية مغرف صغيرة تاع الخل، وهنايا مباشرة نفرغها في ال moule تاعي بهذا الشكل البنات. دائما نطلعوا الكيكه للسما، نعليوها يعني ونفرغوها باش تجينا هاوية لداخل وتجينا خفيفة البنات. مباشرة البنات غادي نفرغ كامل هذا الخليط اللي عندي. نعدلها هكا بالمغرف باش يجيني متساوي، وندخلها لل four. ال four بطبيعة الحال دائما نقول لكم نشعلها هنايا من تحت، والكيكه تاعي نطلعها في الرف اللي فوق الوسطاني ونشعلها غير من تحت، دوك نروحها تحمر من الفوق. ومن بعد كي ندخلوها هكا فرشيطه ولا cure-dent ولا تخرج لنا ناشفة، يعني الكيكه تاعنا راها طابت. وتزيين قلت لكم اختيار البنات. هنا بعد ما طابت شوفوا تبارك الرحمن جات ولا اروع، جات حميمره، جات تبارك الرحمن. عطيوها البنات الحق نتاعها باش طيب وتحمر كيما هكا، شحال ما حمرت تجيكم بنينه. وتزيين اللي قلت لكم اختياري، كل واحد يبغي يزين، كاين اللي يبغي يخليها غير هكذا. انا درت لها رشه خفيفة تاع ال confiture ومشيتها البنات باش تعطيني هذيك la brillance. هي الروحه راها مزيره، الروحه راها ما شاء الله تبارك الرحمن. غادي نضيف لها شوية تاع جوز الهند ولا noix de coco من الفوق، رشه خفيفة، نتوما زينوا باش ما تبغيو. بهذه الطريقة نخليوها تريح شوية ونقسموا الكيكه تاعنا. نشوفوا البنات راني قسمتها وريتها معكم، شوفوا تجي طالعه، تجي تبارك الرحمن، تجي ولا اروع وصفه ناجحة بمقادير جد مضبوطة في هذا ال moule. ان شاء الله البنات تسيوها وتنال اعجابكم. متنساونيش بال j'aime ودعوة الخير، وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، الى فيديو اخر باذن الرحمن. سلام.